وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا وكان الله بكل شيء عليما. وكان الله بكل شيء عليما. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا وكفى بالله حسيبا. ما وكان الله بكل شيء عليما. وكان الله بكل شيء عليما. يا وسبحوا بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم
تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى ألم يجدك يتيما فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة
ربك فحدث صدق الله العظيم.